هذا جزات اللي يكذب ويبوق ولا يحلل ولا يحرم. الحبس اللهم لا شماته. الحمد لله طلع الحق ورد لأصحابه. أنا ما بغيتك تدسى على أهلك خاصة عمك. عمي هو اللي جبرني على هالشي يوم أنه ما خاف ربا فيني وباقني. الحين رد لك كل حقوقك كل شي رد لك، بس لا تطمع بشي مهلك، فاهمني؟ آه يا حسرتي يا حسرتي ويا قرادة حظي. شلون رضيتي؟ شلون حياة قلبك شلون؟ ما ضاع حق وراهم طالب، الحق لازم يرد لأهله، وانتي أخبر برد الحقوق. يا شقة حالك يا هند، صرتي مطنزة حق الأولي والتالي، بس ندرا علي انطلع منها لا أذبح حور. إيه؟ سمحة قولي سلبج، قولي ليش الصوت شوري علي، أنا ما عارفة وين ألقاها، من علية ولا من اللي صار. هذه نهاية اللي يطغى، حبه للجاه والمال نسى كل شيء، وهذه النهاية. حس بالك من اللي تسويه بتلوى ذراعي؟ والله عاد فهميها مثل ما تفهمينها وفكري فيها مثل ما تبين، وبعد الحكي هذا تروحين تقولينها حق عمي، ليش هاي تقولي لي أنا؟ تدري إنك كل يوم تطيح من عيني وقدرك يقل، وقاعد أكره نفسي أكثر لأني عليت قدرك على الفاضي. يلا برا برا يلا، أنت بمكانك غرفة زيارة اللي بالسجل خد لفيتش. يلا يلا